السفارة، تنشد عن مسلم هاك تسمع أخباره، مبعوث حسين بكل زود أدى السفارة، ما قصر عزمه ومجهوده، سفر المعالي مشهوده، تنشد عن مسلم هاك تسمع أخباره، أصل الشجاعة والسود أهل المكارم، وعن أي الحريم حيا وهاشم، أصل الشجاعة والسود أهل المكارم، والنخوة بهاشم موجودة، كبر المعالي على علي ولوي أعطف 70 محمد الغلقة الأول. شافت خيال الناس والشارع طالي زود خويتي مدلله ورقعت ورعب بلالي يا كربلاء سويتي عقب العباس على الراس حين تجيب اسمه، يدك على الراس حين تجيب اسمه، عادتني الزكية من قداسة الله قدسه، وانا بهالوصية ما ادري شد انا الهلال دق الباب اطلع سير شوي هذا عبد الله.
جايرة تعالي تعالي جايرة تعالي جايرة حركي ام رحمة الله المصيبة الوالدة أمه احتارت نادت يا بعد الروح عمرك قضي بالنوح نادت يا بعد الروح عمرك قضي بالنوح يا حسين منعوفة كبت خلي يسمعونه سجل دفتر see